Hi Anthony, this is Lex. It was great to see you again in Melbourne, of course. And I'm just sending you a little quick video now. I've arrived in Malakuta, 500 kilometers east of Melbourne. Most of the road coming here was really destroyed by bushfire. Some of it was still burning. But now this is this beautiful, beautiful little coastal town holiday place. Here's a caravan park down by the water. It's a beautiful afternoon. I'll send you some other videos of what I've seen along the way. Okay, all the best. I've taken a short trip outside of Melbourne because I want to visit some of the parts of our beautiful country that were destroyed by the bushfires recently that you probably heard about in Lebanon. It's just incredible. The country I'm going through has been so badly damaged, but as you can see here, these trees are all black. They've been burnt seriously, but look what's growing. Look what's coming back on them. It's absolutely amazing what nature can do. Hello Melbourne! رجعنا and super excited. 5 ايام ركض لانه في كثير اشياء عم نعملها. عندي ايفنت، عندي ناس لازم نشوفها. You can't imagine. كأني ولا بحياتي جيت لهون. يلا let's run. غير انه طيارتي من ملبورن، وحده من اهم الاشياء اللي ردتنا لهون هي توني شربل، هالشخص يلي هو عطى الكلمه الاخيره وقدمني بالحفله اللي عملوا لي اياها بملبورن قبل ما فل. كثير اثرت فيي واليوم عم بيكرموا له. ما بقدر ما اترك واجي وانا فشخه، يعني كلهم ساعتين ماني من لبنان. فرجعت على ملبورن، رح نحضر الحفله، انبسط بالشباب، ارجع بوصهم كلهم سوا. وبكره بيبقى لي 4 ايام شويه اكتشافات وبنرجع بيروت. عن جد اشتقت لها لبيروت. لا هالمره كثير. وليد مفكر حاله ترام. وليد رجعنا؟ بسدني مساء احسن. شو بنا؟ فتنا محل غلط. هيدي النافيجيشن ضيعتني. باك تو ذا رويس. بعد اوضتي ناطرتني. كلود اشتقت لك. حبيب قلبي. عن جد والله كمان انا. وحدنا وعشرة. هيدا كلود رجعت له. شو بتعمل بالك ساعة برجع لبنان؟ والله حيكون صعب بس. يلا نروح على العزيمة. اوكي. ليك شو لابس مظبط حالي؟ شو بدي اعمل؟ لك انا حالتي حالي. اول شيء بدي اقول لك اهلا وسهلا فيك بملبورن. نحن كثير مبسوطين فيك، بس انا وكتار كثير مقهورين وغيرانين منك لانه مش عم نعرف نضل نشوفك عم تاكل من الصبح للعشيه وكله مناقيش بس ما عم تنصح. نحن على الفيديو بس على الشوفي عم ننصح كل مره كيلو او 2 كيلو. فانا هيك بدعيك تجي لعندي سريا، بكون في شيء كونفيدنشال بتخبرني شو بتعمل، بتاخذ حبه دواء، في شيء فقسه بتفقسها بتهضم كل شيء. فانا ناطرك. منيحة. لازم موتني من الصور. اشتقت لك. انا بالاكثر. كيف سدني؟ منيحة. الحمد لله، موفق يا رب على طول. واهلا وسهلا فيك. نورت ملبن ورح تظلمها بعد كم يوم. لك الله. اهلا وسهلا فيك دكتور انتوني. هلا فيك. اهلا. وين في عزيمة فيها لبنانية أكيد بدنا نفوت على المطبخ. فرح نفوت على المطبخ نتعرف على جورج هون القصة كلها بالأكل. أنا جورج خليفة. جيت بسنة 2000 على هالبلد، على بلد الحلوة، على بلد الخير، على بلد المحبة، بلد التسامح، بلد الأخوة. وجينا لهون واسسنا هون واشتغلنا هون وتزوجنا هون وعنا عائلة. عايش أنا ومرتي وولادي بأمن خير وبقلب سلامة بهالبلد، وإن شاء الله عقبال بلبنان بيكونوا كمان بيعيشوا بقلب خير بقلب سلامة. Hi, I'm Melissa Saliba of Saliba Catering. I've been catering for 3 years now, and it's nice to meet you, Anthony.
أول الشكر لأستراليا بلدنا العظيم الذي أعطانا كل ما حرمنا منه في مسقط رؤوسنا. فأستراليا الحكومات تسمع، تلحظ، تراقب، تفتش، تستجيب وتعطي. 20 عاما قد تكرمت علي ومنحتني حياة جديدة وأنا في مقتبل العمر، يوم راح القلب يتوقف عن الخفقان فجاءت مكرمتها بقلب آخر لشاب رحل في حادث مؤلم رحمه الله، لتزرع في صدر قلبه الذي لا زال يخفق كبيرا قويا بإرادة الله وحكمته. مشاركين مهنئين مباركين، وجلكم ممن عملنا سوية لخير الجالية ووحدتها ونشر روح المحبة والتسامح فيها. أعاهدكم أنني سأبقى كما كنت أخا. محبتنا لبعضنا هي الدافع الأساس والركيزة الأولى في مضمار الوفاء لهذا البلد العظيم أستراليا، وبالتالي لوطننا الغالي لبنان. فلنحب بعضنا بعضا، بل كما قال السيد المسيح: أحبوا أعداءكم. فيلينج سبيشال. القعده كتير حلوه، الجو كتير حلو، كتير مبسوط انا رجعت كرمال توني، كتير مبسوط شوف توني مبسوط. هيدا اجدد صديق عندي اياه يمكن بعد كلوديا، صار لي بس 10 ايام بعرفه، كاني بعرفه من عشرات السنين، والكلمات اللي حكيهم كتير حلوه، صورت منه قد ما بقدر. فيلينج سبيشال اليوم صليبه كيترينج، اكلت حمص طيب، اكلت بابا غنوش طيب، اكلت لبنه، اكلت ورق عنب، واجاني سبيشال ديليفري على الطاوله، كبه بلا بصل، تبولة بلا بصل، وحاطط عيني على المنسف، بتسلب هول وبنقل على البوفيه. عملتها على صورة كأنكم متضيعة بلبنان، طلعوا على الخشبة مع زيت الزيتون، تليت الدنيا، جلغمت الدنيا، سبقيني وأنا لاحقك. Very good food. Honestly very good food. مثل ما هي، يعني ما بعرف كيف بتاكلوها مع بصل، بس كبة نية ملسة سموها بدكم اياه، الروعة. بتحسوا البرغل، بتحسوا اللحمة، يعني ولا راحت ولا اجت. ضيعة ببيروت، ضيعة بلبنان، جابوها على استراليا. ساعة الرز بيكون مطبوخ هالقد منيح. هاي صيادية، هيدي رز مع لحمة، الرز مطبوخ مزبوط، منه كتير الدنتي، ما كتير بيقرش، بس منه مطبص. سمكته طراية، لحمته طراية، لحمة مفرومة، قرشة القلوبات. I really enjoyed my dinner. عشاء عظيم، توني عراسي، الأكلات بيعقدوا. رجعت على ملبورن، فوت بنام برتاح. بكرة على بكرة نهار ببلش، نهار الأحد كم ميتينج مهضوم، ترويقة، عشاء كتير لذيذ، ومنقلع للخميس. ما عم بعرف كيف بدي بلش النهار، اذا بعمل انترودكشن وبقول لكم وين رايح، بعرفكم على الشخص اللي رايح لعنده، اذا بقول لكم انه نهار الاحد بملبورن بياخذ العقل يمكن احلى من موناكو، او بخبركم باي سياره انا اليوم وشو اجى اخذني. ما بعرف، بعرف انه انا برولز رويس فانتوم، اجوا اخذوني من الاوتيل، و I feel super duper pampered and special. دي لازم اخذ نفس ونرجع بنقلها. اهلا وسهلا فيك انتوني. نحن اليوم جايين ناخدك نروقك عنا. اول شيء نعرفك على بينا اللي هو لويس فليفل، اللي هو the anchor of the Lebanese community and we are so proud لنفرجيك شو كان عامل بهالجالية. ونحن اليوم جايين بسيارته لناخدك من الاوتيل، لانه اكيد هو رح يكون كتير فخور انك جاي لعنده لو كان بس بعده معنا. اليوم تحية لروحه وانا ام شيف، مش معقول ما نروقك شيء سبيسيال على القليله شوي. اكيد الحلقه مش عن السياره، but I feel really blessed. اسمه لويس فليفل، من اشهر ما يكون لبنانيه اشتغلوا وتعبوا ووقفوا ودعموا الجاليه اللبنانيه من كتير زمان. توفى السنه الماضيه على عمر ال 91.
ما فيكم تتخيلوا قديش حاسس حالي تاتشت مهم. ما بعرف شو بدي اقول لكم، اني مستقبلين نهار الاحد الصبح الساعه 9 الصبح عنده بالبيت. يمكن هذا اول انترفيو بينعمل من بعد ما توفى من سنه مع مدامته واولاده. أول شخص بالجالية اللبنانية أخذ الأوردر أوف أستراليا ميدل اللي هي ميداي سنة 83، ورجع سنة 2014 أخذ الأي أو اللي هي أعلى رتبة بياخدها شخص مدني اللي هي برتبة ضابط، وأول شخص لبناني والوحيد بفيكتوريا لهلا اللي حامل هيدا الميداي. والبابا فرانسيس سنة 2015 عطاه The Knighthood of Saint Gregory the Great اللي هي رتبة فارس. كان كتير مشهور، كان أول من أوائل الفرنش ريستورانت بملبورن، كان عنده full on kitchen staff. اجا من لبنان تقريبا 1948، وصل على استراليا. تعرف على مرت خالي بلبنان، كانت مرت خالي هي نيرس تحكم بفلسطين بهذيك الايام بالجيش الاسترالي، فتعرف عليها بلبنان وحبها واجا على استراليا وتجوزها سنتها ب 1942. مرق بأيام كتير صعبة، الواحد ما بيوصل هيك على الهينة يعني تا يعمل حاله، بس قرر إنه أنا جيت على أستراليا وبدي أنجح، ما بدي أرجع على لبنان ماني ناجح. وبالفعل نجح ووصل لمراتب كتير عالية، من ضمنهم أول شيء عينوه بالتزكية، تعين أول قنصل فخري بملبورن، وكمان يعني دخل بالحكومة الأسترالية، كان عنده كتير معاطات وصداقات، وكل الحكومة الأسترالية كانوا ينبسطوا فيه، يعني يشوفوا حالهم كشخص لبناني. عمل كتير إنجازات للجالية اللبنانية، غير المساعدات اللي كانت تصير بوقتها. يعني من ضمنهم هو أول شخص رفع علم لبنان قدام سادن كروس بالسيتي، كانوا رافعين كل أعلام الدول إلا لبنان، هو طلب ورفعوه لحد هلأ بعده مرفوع. واشتغل بالمطاعم، بس كان بده إنه المطاعم تكون كتير فاخرة، وعملها فاين دايننج يعني فرنش كويزين على توب كواليتي، ونجح فيها. وبس هلأ هون بأستراليا تقول له شاتو، كل الأسترالية كل العالم بيعرفوا إنه هيدا أفخم مطعم مرق بملبورن، حتى بكل أستراليا كمان ما مرق مثله. كان يحب العالم كتير، وكان عنده شغل يسمع للعالم. هلأ إذا حب هالشي ولا ما حب، بس كان يعطيهم السمع، يسمع لهم ويشعر معهم. وكان يحب يشوف العالم مبسوطة، ويحب إنه العالم تنجح. عرفت؟ وهو في شيء مميز عنده، إنه كان فيري كلاسي بمشيته، بلبسه، بطريقة أكله، بحديثه. يعني كان إنسان ما بعرف إذا أنا بعطيه حقه، بس كان إنسان كتير مميز، وكان يحب النجاح. وكان عنده شغلة بحياته، إنه الصدق بحياتك والشغل، الاجتهاد. فتح أول شيء بملبورن بالسيتي، فتح 4 مطاعم كلهم فرنش كويزين، كانوا يعني مشهورين كتير. وكان أول قنصل فخري بملبورن، ورجع صار رئيس غرفة التجارة، كان الرئيس الفخري لغرفة التجارة كمان بملبورن. 4 major restaurants: Le Chateau, the Walnut Tree, the Left Bank and the Trio Pepe. ولوي دايما كان يساعد بالكنيسة، بس بدهم يعمروا، بس بدهم يشتروا، بس بدهم يعملوا شيء مشروع، مش بس آخر دونيشن اللي عطيها كمان ساعد بالهوستيل، كمان ساعدهم عملوا جناح كبير وسموه باسمه للويس. بقى دايما عنده هيدي الكرم اللي عنده، ومساعدة العالم هيدي عنده إياها من زمان.
يعني مش من هلا بقى ما بيتقدر المساعدات اللي عملها، ما بفتكر بتتقدر يعني. اليوم عاملين لك شوي هيك مشكل مش كتير لبناني، هاف هاف. اول شيء حضرت لك شكشوكه بلا انيون بلا garlic. عاملين cold meat cheese platter, some tots homemade tots انا عملتهم, some smashed avocado, لبنه امي اكيد بدها تحط هير تاتش, لبنه زعتر جبنه منقيش شويه براسان كله homemade. So enjoy, so excited. So لويس كان دايما يقول in cooking there's no shortcuts. So ما فيك تطبخ شغلة ما تكون على القد وفيها all the ingredients. كان على طول يقول شو بتحط بالطبخة بدك تفوته على تمك. يعني كان إذا بدك تطبخ بواين لازم يكون أحسن واين, مش تروح تشتري bucket of wine. بس كنا نعمل شاورما تكلفها شي $500 بس البيت الشاورما. So كنا نجرب أيامات ناخده على fish and chip stores ولا على كباب. He was never satisfied. من أول ما يفوت يرجع يجي على البيت حضري لي غدا, أنا ما باكل برا, بجيب أحسن أكل على البيت. So بفتكر بوقتها و their generation ال street food wasn't popular. It was all à la carte. Sunday family gathering بعيد عن بيتي بس أنا بالبيت. شو حلو مع منظر البحر, هالعائلة اللي بتاخد العقل. حتى فتحنا أنية شامباين تقول لها ميرسي لمرتي اليووم on International Women's Day, وكل هالستات وكل هالنسوان يلي بتوقف حد رجالها. أنا بدي بس أقول لها ميرسي لمرتي اللي بحبها كتير, ويلي من بلاها أكيد ما كنت عم ببرم العالم وما كنت اليوم أنا بأستراليا. Amazing Sunday, delicious food. أكيد ما كان عبالي ألقط الكاميرا وأقعد أخبركم إذا طيب أو لا, لأنه بعقد نفس بيت, جو بيت, طعمة بيت. ويحني قاعدين وراي الحكي الحديث والتفاصيل اللي حكيناها عن هالزلمة العظيم اللي اسمه لوي. ما قدرت أوصلكم منها ليمكن 1%. تعلمت منه كتير, وبتمنى كنت لو كان بعده عايش تقدر أتعرف على الشخص العظيم. اللبنانية بأستراليا عملوا عجايب, في منهم توفوا, في منهم بعضهم منضوى عليهم ومنخلي العالم يعرف فيهم. لوي كان مدرسة بكل شيء, بصداقته, بالجايدنس تبعه, بقد ايه نضيف, قد ايه ادم بحب الحق, وعلى طول بده شغلته 100%. يعني يا شيء مزبوط يا 100% يا ما بيعملها. وكان يقول لي على طول expensive is cheap. هيدي كانت الموتيف تبعه بالحياة. بمحلات بتفوتوا بمواقف او بتفوتوا على بيوت بتحسوا بعدها روح الشخص موجوده هون. كان عندي غدا لغيته, كان عندي كتير اشياء لازم اعملهم, واكيد نهار كامل بعد في 4 ايام بملبورن كان في عندي كتير ناس لازم التقى فيهم, بس ما بعتقد في شيء اهم من قد نهار مع هالعائله العظيمه اللي تعلمت منه. انا قد ما اخبركم بعتقد الكاميرا ما بتوصلوا. الجو تبع البيت, الكلمات اللي انحكت, الخبريات عن هالزلمه العظيم خلتني افتخر بلبنانيتي, خلتني اتعلم, وخلتني يمكن وصلكم انه سكسس ستوريز تبع اللبنانيه كتير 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 كبار, ومنه عايز واحد يطلع ويخبر قديش معه مصاري وقديش عمل وقديش بدلته حلوه. مرات بتفوتوا على اعماق الناس والعيال وبتتعلموا منهم كتير, وبتشوفوا الاتشيفمنت تبع هالشعب العظيم يلي اسمه لبناني. وات ا مورنينج. قضينا نهار كتير حلو, بس صار وقت انه دوق اكلاتك. صح. لازم اقول انه ثانك يو اول شيء لك, ميرسي لك, ميرسي على ضحكتك, على جوك بوزيتيفيتي وهالحماس اللي اعطيتيني مع بكره. فحتى لو ما حبيت, اذا ما حبيتها ما تزعلي مني. not an honest. اول شيء ماريانا عرفت انه انا بحب الاسايي,
اخترعت عسايي اليوم قرشة قساوة التارت من برا عظيمة، اللايرينج تبعه روعة. واو، فليكي مثل ما لازم، مثل ما لازم. في طعمة زبدة هيك خفيفة بعيدة بتزكزك سقف اللسان. بعدين عنا سويتنس كتير خفيفة، very subtle، كريمي، enjoyable، قرشات صغار بالاخر. يعني حسيت عم يصير في حفلة رقص بتمي. سبيشال اديشن لأنتوني هاي. impressive. يا صحتين. Thank you. صحتين. تفضل استاذ رحيل على your drive for today. بعتقد حبة للسيارات مش سر بقى، كل السيارات بميل وهيدي بميل تاني، لوكجري ستايل. انتم ماشيين كأنكم ماشيين بصالون، كأنكم قاعدين على كنباية البيت وعم تحضروا تلفزيون. احلى شيء شو بيعمل؟ بحط ايده برا. هو كان اولد بوليس ستيشن، جوا في سيلز وفي يعني بوليس ستيشن. هلا اتس هيريتج بيلدينج ممنوع يندق فيه. لوي اشتراه سنة ال 89 وفتحوا باب اللي هو بيسموه هون اوتيل مثل ما كان انطوني عم فسلكم كل الوقت. سو هلا unfortunately ما بعرف اذا فاتحين هلا. ثانك يو ليديز. نحن اليوم نهار الاحد رح نتمشى بالسوق بالداون تاون. رح نعمل شوبينج لباجز والقصه كلها. لا جوكينج، يلا بدنا ناكل شيء طيب، كمان. حبيت كتير البراندنج، حبيت كل شيء بيعملوه، حبيت الديزاين تبع المحل. بتحس حالك عم تمشي ببلجيكا. بس to be very honest I'm not expecting a hot chocolate مع هالقد حليب هالقد سكر. سوري. كنت ناطر الدقيقة اجي اتمشى بداون تاون وشوف العجقة والاجواء تبع المدينة اللي عايشة. ملبورن داي ما بعرف قد ايه وقفت عد عم اتمشى بداون تاون ملبورن، محل ما الاجواء والعانة نهار احد، في عجقة، في موسيقى، في شوبينج، في واو اميزنج. بتذكروا باول حلقه هون بملبورن تعرفنا على ابو مايكل هالزلمه اللذيذ. هيدا مايكل بالغلط التقينا بالسوق، مش معقول. اهلا بانثوني. ما في منك، مش لبنان شو صغير. انت من الشمال. اهلا بربك من الجبل. I said that deliberately because you said that last time. برمي صغيره بالسيتي وبنروح على اهم محل لحدا بيحب الاكل، ذا فيكتوريا ماركت. واو شو حلو، شو حلوين الفايبس. بس اهم شغله تلفت النظر، سوري، خياره. هاي خياره. ماركت ولا ألذ من هيك، وان شاء الله شي نهار بلبنان بقدر اعمل حقق حلمي، اعمل ماركت يكون فيه خضره وفواكه وسمك ولحمه وستريت فود وكل شيء. anyway الاهم هون لهلا بمحل خضره هو الماركه المسجله اللبنانيه يلي هي ليبانيز كيوكمبرز.
بتشوفوها في فواكه، في خضره، في اسامي وين ما كان، الا الخيار مكتوب قبله لبناني. شي بيفتح القلب. سمك، لحمه، من كل شيء وكل شغله، كل صحن حقه بس $10 يعني. طالع على بالي اخذ من كل شيء شوي ودوق، كانكم قاعدين بمطعم وعم تاكلوا ساشيمي وسوشي، بس انا بدل ما تدفعوا كثير غالي، هون كل صحن $10 وبتكفوا المشوي. طلعوا كل هول الكيلو ب $35. هولي ما بدي بيطلعوا. amazing quality. طلعوا layers of fat، في ألذ منهم. الكواليتي، الكولر، اللون، الزبدة impressive. إذا ما رح تاكلوا أكل وحدة. تونة مش معقول بتفوت على محل سوشي بتاكلوا شقفة صغيرة، بتجي الساشيمي هيك 3 لايرز صغار، هون عم باكل جاط. مش معقول شو فريش. اكسلنت كواليتي، كثير رخاص ولا اروع، ولا بدهم صويا صوص ولا بدهم شيء. enjoying my time. ما بعتقد بحياتي كثير رح ارجع اجي على ستريت فود ماركت وفارمرز ماركت برولز رويس او اطلع فيه عن جديد. ف enjoying every moment of it. أهلا وسهلا فيك. أنا اسمي ماريا كايروز. I have a beautiful dream for a very long time to open up a place where I can make our home food a reality for my beautiful friends, my family, customers, and the most beautiful thing that I get to do every day is live a dream. And it's just honouring our beautiful labneh. Allah yarham Sitte, she used to make hands down the best labneh. It honestly, for me, it's still till today the beautiful extra virgin olive oil salt, and the way that she used to put the labneh in the kiseh and drain the liquid out of it. Still till today, I'm trying to make pretty much copycat. اهلا وسهلا فيك. انا شادي كيروز من لبنان. انا ومرتي هون بنستقبلكم. اهلا وسهلا فيكم ببيتكم الصغير بلبنان. The inspiration behind Cheeky by Nature was because I went on a massive life-changing weight loss journey, and really all I did was, I could call it the Tabouli diet, the Lebanese diet. I ate all our village food. Everything prepared fresh, small portions, delicious, healthy and inspiring. Because it packs a flavour punch. And it's just fillets, so there's no fat in it. I've just put olive oil. What do you reckon, Anthony? Is it big enough? Beautiful lamb burger from Cedar Meats. Tabouli, my love. Tabouli is my favourite, hands down, Lebanese heritage food. It's a vitamin pill. Better. تتعرفوا على حدا بحب هالقد لبنان بس منه خلقان بلبنان، بحب هالقد البرودكتس تبع لبنان،
النفس تبع لبنان، الاكل تبع لبنان قبل ما اكل، والطريقه اللي عم تشتغل فيها بالمطبخ والطريقه اللي عم تتعاطى مع الاكل، ام شو رح انبسط. حتى نقعد وندوق شو عنا. هيك نبلش بالاشياء الاساسيه، نبلش بالاشياء هيك نعرف اساس النفس اذا موجود. كريمي، نو جارليك، حموضته لذيذه، طعمه التشيك بيز اهم شيء، طعمه الطحينه فيري بالانسد. باذنجان، عظيم. نحن بمحل كافيه مثل الوفات الكافيات الموجودين هون، كل زاويه في كافيه، بس هو الكافيه اللي هو شوي ترندي او استراليان واي، شو بسموه؟ اوزي واي. بيعطيكم اكل لبناني، طعمه لبنان، طعمه ارض لبنان، طعمه اساس بلبنان with a modern twist. وش نمبر 3 من بعد ما اكلت اكس بنديكت، من بعد ما اكلت صبير، من بعد ما اكلت اسايي. وش نمبر 4 صرت بالسويت بوتيتوز. اي لاف سويت بوتيتوز، خاصه اذا بيكون عندهم قرشه معمولين مزبوط مش معضمين. اي لاف ات. ولا مره حدا عمل لي لحمه لايف، ولا مره حدا عمل لحمه بلا فات بس مع زبده. لامب ميت هالقد سميكه، هالقد غنيه، الخبز اللي واقفه، اللي مرتاحه، اللي بطرد من جوا. Let's have some fun. في نفس، في حياة، في نو هاو، في سبايسز لذيذين، في محل اسمه تشيكي لأنه مجنون. تعالوا تعرفوا على ماريا، بتشلكن الانرجي قد ما فيها انرجي. جود باي ليديز. باي. على اساس بس ترويقه خلصنا الساعه 6 عشيه. ايه انترناشونال وومنز داي قضيتها مع نسوان. سألني واحد من أصحابي اليوم شو قصتك أنت والعراس؟ عم بنعزم على عراس وعم بقبل العزايم تفرجيكم الجو اللبنانية كيف عم بيكون، الطبل والأجواء، وكيف لبنان انتقل من لبنان على أستراليا. بسبيل المزح قال لي بالآخر أنا دفن لبناني بكرة عبالك تجي؟ لا أكيد لا. وخلصنا من نهار العقد وصلنا على ذا مانر اون ذا هيلز، ما بعرف شو اسمه، وفي عرس كتير كبير أكثر من 400 شخص. يلا ركض ناطرين بلش الطبل. Today I just make tomato today. And yeah, the 45 kilo gnocchi, lasagna, tagliatelle, everything. Now tomorrow finish at 6 butter tomato, not a 6 box. 6 box tomato. Spinach and ricotta, we will make tortellini by hand. By hand? Panzerotti we make lasagna, we make what we make. كان good. لازم اعرفكم على ايزابيلا. ايزابيلا من ايطاليا. من ايطاليا. وعملت اليوم 15 سلامي بريشوتو everything by hand. عملت تقريبا 22 كيلو بردو. We make vino now. We make vino. اوكي. وعملت هول التورتellini باي ricotta spinach we make by hand. We make a lot. Gnocchi by hand. All the gnocchi by hand. Amazing. Troppo lavorare. I like you. Thank you. She's 72 years old. 72 سنة عمره. You're 17. عاملين steak مع broccoli, mashed potatoes, baked pumpkin,
وتشيكن مع بروكلي ماش بوتيتوز وبلاين بامكن. عاملين فيجيتيريان كمان. السبانخ فطاير سبانخ. هادني مساء الخير، كيفك؟ هاي صار لك بتشتغل فيها من 20 سنة وبعدنا رجعنا هلا الليلة عنا عرس وانا خلقان بلبنان، كنا بإيطاليا بس عايشين بالنقاش وجينا على استراليا. بعدنا هلا متعدين حفلات وبعدنا عم نساعد كل العالم بعراسهم وعريس حفلات والله وفقنا وكتر خير الله. Tortellini, spinaci e ricotta. Proprio bellissimi. اهلا فيك باستراليا يا اخي انطونيو، وبتشرفنا وشرفتنا بعد الفرح هذا، وانا مبسوط من قلبي. هذا جو اللبنانيه هون وهذا جونا كلياته، صار لي 34 سنه هيك اجوانا، وان شاء الله العمر كله بدنا نتذكر لبنان باستراليا، ولبنان بلدنا ووطننا، وان شاء الله كلنا بنرجع على لبنان. وحبيب قلبي انطونيو، شرفت كثير، شرفت.